السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير. باش ما نطولش في الفيديو حيت البارح اضطريت اني نديرها على جوج حيت جات طويله و سكيفي اليوتيوب ما قبلش ليا بلوس دو 15 مينوت. داكشي علاش درت فيها جوج ديال الاجزاء. اليوم نحاول ان شاء الله باذن الله ندير جزء واحد في هاد لا لوسون اللي هي ديال لا كونجيغيزون ديال المستوى الرابع ابتدائي. اليوم غنديرو لا كونجيغيسيون، غدا ان شاء الله غادي ندير اورثوغراف في نفس المستوى. غير مع الكونيكسيون داكشي علاش كنتعطل اني نحط الفيديو. نبداو على بركه الله. اليوم لو فيتور سامبل دي فيربز يوزويل. علاش قلت يوزويل؟ هاد جوجو لا ليزون انتر لو اس اي لو او فويل خاصنا نقولوا فيربز يوزويل ماشي دي فيرب يوزويل. سي بون. فيرب يوزويل يعني لي فيرب اللي كنستعملو بكثره في الكوتيديان ديالنا. اول حاجه غادي نبداو بان تكست اللي قسمتو هاد لو بروميير و لو دوزيام وغادي نقراو هاد لي فراز. من بعد كيس كون فا فير؟ on doit souligner les verbes de chaque phrase وغادي نحددو كون سو باس لاكسيون دو سي فيرب. سي بون، غادي نبداو وغادي نتعرفو اكثر. dimanche prochain nous irons en promenade en forêt. Nous observerons tous les êtres vivants qu'on y trouvera, mais on ne les tuera pas. Amzil, notre ami l'artiste, remplira son sac de feuilles mortes et de brindilles. Il fera de jolis tableaux avec ce qu'il ramassera. Nous reviendrons chez nous le soir. Nos parents seront très contents de nous. هنا la consigne اشنا هي on va souligner les verbes de chaque phrase. هذه أول حاجة ومن بعد نشوفوا إمتى l'action. إلى زمن. Dimanche prochain, pardon. Dimanche prochain, nous irons. عندنا هنايا irons. En promenade en forêt. Nous observerons. Observerons souligner. Tous les êtres vivants qu'on y trouvera. Mais on ne les tuera pas. هنا tuera. Amzi, notre ami l'artiste, remplira. عندنا remplira هنايا. Le verbe remplir. Son sac de feuilles mortes et de brindilles. Il fera, de jolis tableaux avec ce qu'il ramassera. Ramassera, nous reviendrons chez nous le soir. Nos parents seront très contents de nous. Seront. هنا عندنا كل فعل وشنا هو l'infinitif ديالو. Iront, le verbe aller. Observeront, observer. Trouvera, trouver. Tuera, tuer. Remplira, remplir. Fera, faire. Ramassera, ramasser. Reviendront, revenir. Seront, être. واحد القوس غادي نحلو هنايا. بالنسبه لا كونجيغيزون غادي نتعمق فيها اكثر. عندي ندير حلقه خاصه ماشي المستوى محدد ولكن جميع المستويات حيت القاعده خاص يمشيو عليها كلشي خاصو يعرف هذوك القواعد اللي غادي نهضر عليهم في فيديو اخر. الا جيت نهضر عليهم هنا غيكون الفيديو طويل. سي بون هنايا غادي نقتصروا على كيلكو فيرب وغادي نديروا لهم لا كونجيغيزون باش نتعرفوا على لو طون ونعرفوا على لي تيرمينيزون. هنا عندنا aller, observer, trouver, tuer, remplir, faire, ramasser, revenir, être. يعني deuxième ou premier ou troisième groupe. On va conjuguer les verbes observer et aller. Et avant de conjuguer ces deux verbes, كيفاش خاصنا نعرفوا مثلا شي جمله كاين ان طون بغينا نعرفوا كيفاش فاش مصرف هاد لو فيرب باش غنعرفوا حنا واش بريزون ولا باسي ولا فيوتور. كاينين دي زانديكاتور. اشنا هما لي زانديكاتور؟ كنقولوا ديمونش بروشان الحد الجاي، الاحد المقبل باللغه العربيه. سوف نذهب، ما غاديش نقولوا هنا ديمونش بروشان وغنقول ذهبنا، ما يمكنش. يعني انت ملي كتقول الحد الجاي راه غادي تستعمل لو فيوتور. قلتي السيمانه اللي فاتت غادي تستعمل لو باسي كومبوزي ولا لي طون دو باسي. قلتي هنايا دابا كتهضر حالا غادي تستعمل لو بريزون. يعني كل طون عنده لي زانديكاتور. هنا خاصنا نردوا البال لي زانديكاتور. هنايا قالوا ديمونش بروشان. هاد لي زاكسيون هاد توت سي زاكسيون غادي يوقعوا في لو ديمونش بروشان. يعني on va utiliser le futur simple باش غنعرفوا هاد لي تيرمينيزون دو فيوتور سامبل ساهلين.
غادي نصرفوا لو فيرب باردون اوبسيرفي. اشنو كنقولوا باش نعقلوا على لي تيرمينيزون؟ اول حاجه كنقولوا j'observerai AI, tu observeras AS, il elle observera A, nous observerons ONS, vous observerez EZ, il elle observeront ONT. هادو اللي بالغوج، هادو اللي دايره انا بالاحمر، هادو هما لي تيرمينيزون ديال لو فيتور سامبل دو لانديكاتيف. يعني كنشدو كيما لاحظتوا هنايا لو فيرب اوبسيرفي هنا راه ما تبدلش، بقى هو. يعني شنو القاعده شنو كتقول؟ كنشدو لو فيرب كوم إلي، ça veut dire quoi l'infinitif، و كان اجوتيو هاد اي. الا كانت عندنا جو خاصنا نردو البال، يعني كل برونون راه عنده لي تيرمينيزون ديالو. الا كانت جي ا اي، tu a s، il a، nous on s، vous ez، il ont. يعني كتشدو لو فيرب l'infinitif بلس ai ai as aons zont كيعطينا لو فيتور سامبل. هو راه سهل اصلا، لا كونجوغيزون في الفرنسي سهله، خاص غير نتقيدوا بالقواعد. غنمشيو لجيغي. هذا لو فيرب aller باردون. هذا لو فيرب aller هو كينتهي ب er، ولكن ما كينتميش للبروميير جروب، كينتمي للتروازيام جروب. سي ان فيرب irrégulier. Ça veut dire quoi irrégulier؟ ما عندوش une forme، بحال لي فيرب qui appartiennent اللي كينتميو للتروازيام جروب. كل فيرب علاش irrégulier؟ ما كاين régulier حتى في لونجلي كنقولوا regular verbs و irregular verbs. يعني الريغوليي كتكون عندهم واحد القاعده كيمشيو عليها كاملين. irrégulier هادوك راه كل فيرب ولا فورم ديالو ولا كونجيغيزون ديالو. يعني هذه غادي ناخذوها بعين الاعتبار وغنطرق ليها ان شاء الله باذن الله. هنا عندنا جيري اي، tu iras as، il ira، il ira ra هنايا، nous irons ons، vous irez، ils iront. donc هذاك اي اس او ان اس زد او ان تي. علاش هنايا هذا سي ان فيرب irrégulier؟ يعني في لي فيرب اللي بروميير جروب كتشدو لانفينيتيف كيما هو، ما كديروا فيه حتى شي تغيير، وكتزيدوا دوك لي تيرمينيزون اللي هضرت عليهم. هنايا كيما قلت irrégulier، يعني كل واحد كيفاش الا جينا نقولوا مثلا لو فيرب revenir ما غاديش نصرفوه كيف aller، غنقولوا جو reviendrai. غير هذيك اي ديما كاينه، اس ديما كاينه، وداك لو سون ديال غ ار ديما كاين، حيت ديما كنحتفظوا بهذاك لانفينيتيف دو فيرب. غير خاصنا نردوا البال كاين شي فيرب اللي عندهم واحد لا فورم اكسبسيونيل. دونك نشوفوا القاعده. Le futur simple de l'indicatif exprime une action qui se déroulera plus tard. هنايا نشوفوا هاد déroulera ما نزقلوهاش، هاد لو فيرب dérouler إنا جروب غادي نحيدو هذاك لو او غيبقى لينا ديغولي، يعني بروميير جروب. شدينا لو فيرب وحطينا معاه لو ا. علاش لو ا؟ حيت هاد لو فيتور سامبل دو لانديكاتيف غادي نعوضوها بان برونون، ما غاديش نعوضها بجو، ما غادي نعوضهاش بنو، غنعوضها بإل. يعني غنقولو ديغولغا، هادي اونتر بارونتيز qui se déroulera plus tard، يعني après، demain، prochainement. يعني كتقول غدا، بعد غدا، السيمانه الجايه، الشهر الجاي، العام الجاي. يعني لاكسيون كي سو باس في الفيتور كنستعملوها بيان سور الفيتور. لا فورماسيون كومون اون فا فورمي هاد لو تروك؟ كنقولوا فيرب لانفينيتيف كيما قلنا بلس لي تيرمينيزون اللي هما ا اي ا اس ا او ان اس زد او ان تي. هادشي خاصو يتحفظ عن ظهر قلب، خاصو يتحفظ ضروري. لي تيرمينيزون خاصهم يتحفظوا. ديك الساعه كتطبق على كل فيرب وعلى كل جروب كيف ما كاين. دونك نمشيو ناخذوا jouer. c'est un verbe qui appartient au premier groupe كينتهي لنا ب er، donc premier groupe. غنقولوا je jouerai ai، tu joueras as، il jouera a، nous jouerons ons، vous jouerez ez، ils joueront ont. يعني نتوما ديروا دي زيكزارسيس، خذوا كلكو فيرب من البروميير جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب اللي يكونوا ايزيال، يعني كنستعملوهم بزاف، كنلعبوا، كناكلوا، كنشربوا وما الى ذلك.
finir. Je finirai. هذا le verbe du deuxième groupe. À I, tu finiras à S, il finira A, nous finirons en S, vous finirez au Z, ils finiront au NT. Donc, غادي نديرو quelques exercices باش نفسرو أكتر وباش ما تكونش الفيديو طويلة. غنقولو هنايا souligne les verbes conjugués au futur simple de l'indicatif. عندنا la randonnée durera plusieurs jours. Nous applaudirons les promeneurs attentifs. Le vent bouge les branches des arbres. Tu n'abattras pas les arbres. هنايا غادي نشوفوا كل جمله ونشوفوا لو فيرب واش مصرف في الفيتور ولا مصرف في شي ان طون اخر. دونك لا راندوني durera plusieurs jours. ديما حنا الا سمعنا ديك غ لو سون ار